ጌጎ አይቀበሉንም ኩሉ ግዜ ብሰንክሬም ዝብሉ ተወደታ ይብል እስኺ ንጉሆ ብጣዕሚ ደስ ዝብል ማርያምን الحقي اهلا وسهلا احنا عندنا سلامات كوراننا كوران تخاتاتلتي channel ቤተሰብ ከመይለም ከብታና ሰላም እንጽበለ ለኹ ሰላምኩም በዝሕና ትርፍርፍ ይለለ ቤተሰብ ለኩም ከላይክና ሰብስክራይብ ምጋር ቤተሰብ ኩኑ ምትዋዕኩም አይፈለኒ ፕሊስ ላይክና ሰብስክራይብ ጎር ጋይስ نعلم ما أنت مدري كعب علي تاي يمثل نيرو بزعلنا أليكس يخون ياو كم تترقوا لكم مالتي حزي أكيد أمغوينا أبدك إني أخويا أو أبوينا كن فيديو كسر حيلة ياو عليك تاي يمثل كمان يربلو لنا لزجاج هو محد حد فيديو ونلوس لز أنا حتكم مسايخون بيك شو عملت أرشة غاتات سلي ياو تبغى فتح موتكون وبعلت ملء تسفية لما عن تولي أو زخابت إخوان مالتي كقرص إنا نجمر ياو قرصهم قرصنا وتنانينا ياو نوكو إني مالتي ياو حزي قرصنا خنا مثل خدنا أنا ياو لطلونا ياو قرصي ياو كنا متقولة شجرنا أنا مالتي كن ميكنا خالي أنا مشجار ونت حد متأكد مالتي نكو إني أكن ميكنا كحلف أنا يكالي هم تتريو لهم مالتي قرصهم مسايقون لما أنت حادث كين كاساس مسايقون تقرص لما أنت مالتي تصبو قرصين يعني يا قرصنا تشكي منا متينا لا قول عدنا مالتي بوتا كين يفوتي متونيهم عيافني أواج يقول له بوت سنا عياف دمتي دسكيل مريم بتعمي فوتيو لو زدا من جيتي أتلوخس موبايلي كالعلك قارت جلس تايلا سوينيس لكس دفاري عين وطاير نير الوعلي مالتي أوي مريم تعطيه كالكي سأتوتنا على سي موبايلي لو جباي أمزي الله يا فريون اللي نعم فريقنا مالت بزح أنا دقس لي وفهم زي دقه سلخو كنا قد حد شيء لقنا مستفوت روسي فقره بتعم حزن الولاد نايس حق مريم تنعرف قال هرت اللوسي بقى اقرني لا خدكو الى لو ما دمص قال سمت الخو انت نوخت للنوري مات بزح غيزه نكو عين وصينا انتريو لكم طري لي اني اسل بحالي تبوتا بتعمي ديس زحليني وبوتا له قرص لنا يحزن لنا يوقت مالتي نقرس القدم بولو مسكي قرصنا نقرس مجمريا مو الترف مالتي خجونيكم يكريكم مالتي الحقي اهلا وسهلا احنا عندنا فطر برا تفطرنا اوازن ما شاء الله يا حبيبتي يا قلبي يا عمري ايش بقول ادخل بارك لك يلا ان شاء الله يلا سلام لا دوقة بس هذا ما انت كل حق عمك بس هم زادوا عشان كم ذوقة تعرف وين عائلتهم حواط اكل يا حبيبي شبعت خلاص حبك غير لها طعم لها فكاهة خلاص نادي انت بنتك سميرة طب انا عندي لك تفضلوا خلاص نروح احنا الرباعيين للبحرين بس هذه نادية يعني ما حسب يلا البحرين رباعيين يلا متى يا كم ترقموا مالتي قرصنا قرصنا شهاستنا القدم بولي لأي مساي قرصكم تكونوا بعلت ملء تسفائي خورات حواتي يوم ملك أما أخل كتماينا نحن هم تتريوا لهم مالتي ما أخل كتماينا بعمل دستر الكوتا إنها بليس حواتي معري مسكرتها مالتي سدت بتاعمي دخي مني بتاعمي سدتين ويحنا بتاعم دبيرنا لنا لعديكم لسدين لقنا لايكنا سبسكرايب ورصبق فيديو صبق كان يعدي صبق نقرات حيزولكم كمص اي حسابينا بليز لايكنا سبسكرايب كورات حواتي بليز مالتي مسكرتا 10,000 حوتحن اسكي زادم تزي اسمعكم ماريا من غير لكم او كومنت قدفالي منادا دعرب للخن حواتي مالتي مهنيات مزحتي خنت كتسلاني دعرب للخن كما حواتي خننا دعرب تشجر منكرنا سدت نجر كا كم تفلت اسل الخنا بليز لايك كورو
يوي لما أنتي ميتاتن قدش دنقل مريم مسكرتا دقس للهو بزح يستاوس كوينيرا لميتاتن قدش دنقل مريم ولا دي تأملاك ورحو بعلاينا قاعد حكومة وأصحنا ميتاتن قدش دنقل مريم سدتنا تحترلنا سدتكم زحامي سدتك لنا حكنا حواتي سدتنا حترا لعدنا لا بيتسبنا توقعنا صلاة رديتها بركتها مس كلنا هذا كريستيان يكون كرات حواتي اسكي استاذ خا مالتي أو هيوتي مالتي كابلت لون نايس بحرتات كابلت لون ناس بحرتات أو هيوت من جدة قاعد يوم نخاع كلاي كدوبهم زيد اللسوات مالتي عينت بحر لنا اسكي مجمرة لفت بدي قبلك ناي حرفنت زي سكوم سبات كان ما لي من تايسك جيجو هيكبروا كل جزية بسنكرين زول تودي تايب السخن نقول خمس تريت بالكتريج أجون نيرك أنا تمان مسلسلين مسخ تقول كذا يقول كم تريت تدبر نيرك أنا خمسة عينت كي اللي متزارب كونيا كل جزية تايب السخاء هتجيني أنا تخكل يا أخو معي تقبر مرسخن أنت حرنا يبحق حلفنت كنوسك كنا قلنا الحمد لله إذن هتجي جاي هذا دامج أنا قبول حلفنت كنسد تستخلوا تخنكاكو أو تجاكي له كل جزء أنت الساق يجيني أخوينا ويرما السوق يجيني إلا نحن حسبنا السويشن نستاهل لخيلنا ناتنا أونرشيب نوسك نكرلنا أنا أوكي نز شجرة قات مزلو ونكونتريبيوت كيراي سلازم ناتي جيجا خستاخل على الداخل ولا لنا السخان دحرنا ولا لنا كل جزء أوينا افتسر كلنا خلنا زي خلالنا بيزوي إذا حسب بتعمل سلالة متشني أو هيوت من قديك عقاتي مني بتعمل حدا جنياتات كاولو بهالسوات مخانم سلالة فلتي مزيالكم لنا فرحتك زاويري ولومي يكرتا يولي يكرتا نخيولو كامزي سوكي خامس سلال خامس السرح كوي يزي سلال خونكو كوي خويني لهم كل اليوم نبلخنا بتعمل حدا جنياتات سوات ماليسو ما هيوتك كروخم ليدلو ويكع اندي بمتى أخجلت لكم بتشاف فرحتك زاويري ولا مي يكرتا يفوت يكرتا زي فل سوكا حدا جنياي يكرتا عند حرسة يكاكي ولا كا تجاجيسي تجاجيون يكرتا عوي نجري يكرتا بزح نجري لس خلي يكرتا حق أو يكرتانا لباوي يكرتا تخوينو يكرتا نيك زاويري يحد بعب بزلعبي مالتيو خلأي كا يكرتا بزح نجري لسه خلنا خمسة معان ساعات كا يكرتا يفوتي بتجرش يكرتا يفوتينا بتعمل حدا جنيات كاولو بهالسوات يومنا حلفنتي ولا ميوتكم ورحي يخولي مخنياتو بقى كل جزء أنا أخذ له مخايم دوليو بسنك خكو إيزي كوام زوين بسنك خكو إيزي كوينو من مكاسحة لي ولا خاسي من معي اتفقت من معي نسحة لي ولا خامالتي ناعلتم جبل ناعلتم تشكر لي لخي يشوفون من هذا أمو زحتيو أو داس لي يعني ما لتلقات من يكرتا وداتها لهم يكرتا أو داس سلالقات منينا يكرتا شنفت موسيلو سلال سمعة شنفت موسيلو سلال سمعة ملتاقمين للمشفال بسنك خكو إيه خمزي خويني لهم بقى نقري لشلكا همزي أنا مساعد كا نوركم ورحيوتكم ورحو أي خولي أنا كي لك تجاجي أنا كي خمزي جيري ولا لي تجاجي تحليسي يملسك أيها لك نتيجة كان هليس إلكا أنت تكبري خانا كامزي معين ساعات كامزي معين ساعات أملاك يصوركم مكورات حواتي يصوركم مريم كبدينا يقرتا جن أنا وهوتي بتعمي حدا جنيا تقول لهم ساعات وهوتي اللي لقت من ساعة سلالفانينا سمعتها وخينا يقرتا سعود عربسي خنديناي البلد أجت خنديناي العبية عد مخانا مالتي مريم تسعو مرات تاخرت له تفوقنا تاخرت له أيوه خنديناي الأكل هزو حزا قملو له خنديناي الأكل لمعبلة مخاناسي لردن مالتي قطعمي تسعو مرة مسروقي تزيل قطانيا بطعمي أنا وحنا يو كم زعنت كرخ الله سعد يتزلنا ما أسكن تكون عدناسي بك أده هون همزي أتي كونت جو كموتي خونوي همزي أتي كونت جو كحل فيهون جلس للولينا عدي اللي رينا عدي بك أي وش منها من واي نقرأكم يا خليوتا مريم تحكي هذا مالتي علينا سكولو يا بزعوا ود حابي وكعلي لنا أليكس ود حابي نالكي كنا قدمني كرتانا بزعوا لنا أليكس يخون يو بوزحتي جزء بزعوا لنا أليكس كم لمدية لسرح مخنياتو بزح أودينس للوم نحنا كنا جمرت للخنا بزح أودينس يولنا بزح تخطت سللوم بير الوتي ويقع يرأس للخنا أي بوزحام بزعوا أم لسرح وكأز عليكن بناء عليه بروجرام أونا عليه نشتري سبسكرايبون مسوسخة بصوا عدي تمليسات صبوا بروجرام صبوا تحس حيزلكم كم لما تصب علتهم لتصفينا
ብዛዕባ ሌልና ኣሌክስ ግን ኣውሶም እዚ ከም ትሪእዎ ኣለኹም ያው ሌሊ ጥንስቲ ብምዃና ምስ ቤተሰብ ፅቡቅ ግዜ ዝሓለፉ ያው ደስ ዝብል ግዜ ዝሓለፉ እዮምና ምሳሌታት ናይ ፍቅሪ እውን እዮም ብጣዕሚ እዮም ደስ ዝብሉ ጠንካራታት ኣብ ሚድያ ሰሪሓ ከም ዝዕበለ ርኢና ጠንካራታት ንእሽተይ ኣሕዋትና እዮምና ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዮም ወዲ ሓበይ ብጣዕሚ እየ ዝፈትየካ ብጣዕሚ ማለት እየ ካብ ልነግረካ ብላዕሊ ያው ከምቲ ላረእኹም ነበርኩም ከም ትሪእዎ ኣለኹም ማለት እዩ እዚ ናይ ፎቶ ፕሮግራም ደስ ዝብል ናይ ፎቶ ፕሮግራም ነይሩ ያው ፎቶ መዘከርታ ስለዝኾነ ናይ ቀፃላይ እውን ንወድም ይኹን ንባዕልቲ ይኹን ዓብዪ ትርጉም እዩ እኒኦና መዘከርታ እዩ ብጣዕሚ ደስ ይብል ሕዚ ከዓ ቅልል ዝበለ መጠኑ ዝሓለየ ናይ ገዓት ልተወሰነ ማለት እዩ ዕርክታና ቤተሰብ ዝኣክል ንእሽተይ ልተወሰነ እዩ እና ካብኡ እውን ንፎቶ ምናምን እዚ ናይ ገዓት ፕሮግራም ገለ ዝበሃል ኣነ ብዙሕ ደጋፊት ኣይኮንኪ ነገር ግን ያው ምስ ግዚኡ ኢኻ ትኸድ ምንም ዘይትገብር ኢና ምስ ግዚኡ ኢኻ ትኸድ ያው ግን ከምቲ ናይ ቅድም ከምቲ ናይ ወለድና ቅልል ዝበለ በዓልትን መርዐን ገሊአን ሰዳኻ ይመስለኒ ብዙሕ እኳ ኣይፈልጦይ ነገር ግን ከምኡ እንተሎ ዝኸውን ደስ ይብል ነይሩ ያው ግን ምስ ግዚኡ ኢኻ ትኸድ ምንም ኣይትገብሪ ንእስ ለሎ ኮይኑ መጠን ዝሓለወ ግን ከዓ ብጣዕሚ ደስ ዝብል ብጣዕሚ ዝገርም እዩ ማለት እዩ ክቡራንና ክቡራን ተኸታተልቲ ቻናለይ ቤተሰብ ናይ ልማዓንቲ መደብ እዚ መስል ነይሩ ፈቲሁሞ ከም ትኾኑ በዓልቲ ምልእ ተስፋ እየና ብካሊእ መደብ ብካሊእ ትሕዝቶ ሰዓት ንራኸብ ባይ ባይ ቴንኪዩ ብጣዕሚ እየ ዝፈትየኩም